اللهم في يوم عاشوراء احفظنا من السحرة وسحرهم ومن الحاسدين وكيدهم. اللهم لا تحجب دعواتنا ولا ترد مسألاتنا ولا تدعنا بحسرتنا ولا تكلنا إلى حولنا وقوتنا. اللهم يا من نجيت موسى من فرعون نجنا من أي بلاء ووباء ومرض وداء. اللهم ارفع عنا كل شقوى واكشف عنا كل بلوى وتقبل منا كل نجوى وألبسنا لباس الستر والتقوى واستجب لنا يا رب كل دعوى وبشرنا في يوم عاشوراء أجمل البشرى.